सूरत रहमान क़ुरआन करीम की एक खूबसूरत और अजीम सूरा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अलमल क़ुरआन खलक़ल इंसान अलमहुल बयान। नम्स वल क़मर बिहुस्बान वल नज्मु वश्शजरु यसजुदुन वस्समाइ रफ़अहा ववضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها لا نامة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين وتكذبان رب المشرقين وتكذبان رب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان جريهما برزخ لا يبغين فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. تكذبان كل من عليها فإن ويبقى وجه ربك ذو الجل والأكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنقر عليكم إيه الثقلين فبأي آلاء ربكما تكذبان. معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا ولا تنفذون الأسلطني فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. قبائل آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. قبائل آلاء ربكما تكذبان. वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। जज़ाकल्लाह।